بتعرف شو الحقيقة الصادمة اللي بتخلي أي ADHD يرجع يعيد التفكير بكل حياته؟ بس يعرف إنه هو مش غبي، بس عم بيواجه الحياة بتركيبة دماغية مختلفة. هو عم بيجرب على طول يكون مثل خيه، مثل رفيقه، مثل بيه، بس ما راح يكون. هو مختلف، حشريته مختلفة، إبداعه مختلف. اسمعني منيح، إذا كنت بدك تجرب إنك تعيش حياتك مثل غيرك ما رح تقدر، ورح تعاني من ال ADHD كل حياتك. أنت مبدع، أنت مش مثلهم. السر إنك تتعلم كيف تسيطر على هيدا الحصان الجامح بتفكيرك وتقتنع لا أنت ذكي وقادر تقود حياتك. بدك تعرف كيف؟ احفظ هيدا الفيديو تتوصل لك المعلومات كليتها اللي صار لك سنين عم تبحث عنها، واكتب كلمة تواصل وتابعني، وأنا رح أقول لك كيف تكتشف الحقيقة.